اجي عندي. سلام. نصاوب البسطيله ديال الحوت. ما شاركتش معكم المقادير، ولكن غير طاحت على بالي قلت راه نعدل واحد الفيديو هكا. اما انا راني صاوبتها اختي، صاوبتها للاسف ما شاركتش معكم الفيديو ديالي، معليش مرة اخرى ان شاء الله. المهم ما عرفناش العيد فوقاش غادي يكون، واش السبت ولا الحد ولا الله اعلم، ما عرفناش فوقاش. ها هي اختي، ها البسطيله ديالي، ها هي بغيتي نهزها ونوريها لكم. عملت 4 ديال الحوت. المهم دابا غادي ندهنها مزيان بالزبده باش ندخلها الفران بحال هكا. كل ما دهنتيها بالزبده مزيان كل ما كتجي زوينة. فهمتوا كيفاش؟ انا مدوشه وما لابساش حتى السوتيامات. تفو يا خوتي سمحوا لي، خرجت عندكم بحال هكا بحال الفيلة. بحال هكا صافي. غادي ندخلها الفران بحال هكا. وهذه عندي هنا بيتزا، هي غادي نكمل ليها الكيسو اللي عندي هنا. هكا هانتوما نبقي واحد شوية هنايا هكا صافي بحال هكا. واحد شوية ما نخليهش هنا يبقى يخسر، اللهم نديرو هنا هكا. هانتوما ها هي البيتزا ديالي عاوتاني، ها هي غادي نخشيها في الفران هكا وصافي. ومريضنا ما عنده باس. نتلاقاو في ال live اليوم في الليل وان شاء الله الزينات ديالي. صافي غادي نلوح عليا هادشي.